جاي بقول كيفك يا حبيبتي، كيف حالك؟ اخبارك ايه في البعد؟ وازاي احوالك؟ والله وحشاني يا ما نفسي اقولهالك. جرى ايه كفالة الشر؟ زعلانه ليه؟ مالك؟ كنت خايفه من الفراق، وادي الفراق جالك، واتاري بكره اللي رسمته موجود في خيالي وخيالك. لو جيت يا حبيبتي هتلاقي حياتي وليكي هعيشهالك، هتلاقي أب وأخ وزوج، ولو بدك هكون خالك. في عز الحزن هتجيلي وترمي عليا أحمالك، هتلاقي الكون كله عليكي، وتلاقي حضني بيحلالك، هتلاقي همومك انزاحي، وهكون أنا وحدي اللي في بالك. والله دي أبسط أحلامنا، لكن الواقع كان هالك. قدرنا ان احنا هنتفارق وفراقنا اختلني واختالك، بيقولوا الكل بيتعوض، واديني جاي بقولهالك. مسيري في يوم هشوف غيرك، لكن مش هصادف امثالك. كان مالي البعد بقى ومالك؟ كان مالي البعد بقى ومالك؟ ده انا ليل ونهار بدعي المالك، بتمنى حبيبة تكون زيك، او حتى تكون نص جمالك. قوليلي ازاي انا انساكي وكل الخير في افعالك، مهما الليالي تمر انا عمري ما انسالك. وعد الحبيب الحر واجب عليه التنفيذ، ارمي عليا هموم وعليا شلهالك. لو كلهم سابوا انا وحدي هبقالك. يا شهر الخير انا بسأل، يا شهر الخير انا بسأل، وامتى تطل بهلالك؟ غريق حبك ومستني تحني وترمي احبالك. يا نور نور في ليل حالك، وخلى حياتي فيها النور، بلاش يا حبيبتي إهمالك. بقول إزاي حياتي تدور، هكون إزاي في ترحالك؟ بشوف الخير مع قربك، بشوف البعد شيء هالك، لكنه خلاص بقى واقع وفرح كل عزالك. جاي أسألك عنك، عن كل أحوالك، جاي أسألك في البعد يا حبيبتي كيف حالك.